حروف الهجاء: ألف أرنب، با بطة، تا تفاح، ثا ثعلب، جيم جمل، حا حمار، خا خروف، دال دیگ، ذال ذئب، را رجل، زا زرافة، سين سمك، شين شمس، صاد صديق، ضاد ضابط، طا طالب العلم، ظا ظبي، عين عنكبوت، غين غراب، فا فيل، قاف قرد، كاف كلب، لام ليمون، ميم موز، نون نمر، ها هرة. واو وردة، يا يد، ألف با تا ثا جيم حا خا دال ذال را زا سين شين صاد ضاد طا ظا عين غين فا قاف كاف لام ميم نون ها واو يا. Subscribe for more videos.